أميغو لجيزي قدم لكم هذا البرنامج. انا جاي لابس نوادر. ما تضحكش خلينا لا نوادر. خلط دارجه وفصحى. لا تتركني يا بني. coupez، غير coupez نعاودو. اكسيون. لا لا يما خليني نروح نوري له شكون هما وشكون حنا. يما خليني نروح، خليني نفرغ قلبي ونهدر معاه، خليني. اكسيون. فرحات. انا عمام، شكون تلو توما؟ ولا ما تلو. اش كاين؟ اسمع، السيارة ديالك انا لقيناها وراك متهم، لقينا المخدرات. الموبيل بصح. لا. الله يلا. صح نروحوا لل deuxième دوكا اللي هي طلع la tension. انت قالت la tension اللي طلع السكر. لا deuxième. وليد خالتي نطلو من الطاقة صغير هو، بعد قلقني واش درت له؟ شغل رميته يا خو، واحد ما يكذبش فهمتني، وثاني جريت مور واحد السيد ونعطي بحطبه للظهر، ما دار لي والو، هكذا شغل ما شغل موهبة. موهبة. حبيت خاطر واحد ماشي. المهم l'épisode تاع اليوم خلاص، كان معاكم ديزا جوكر، سلام. فهمت جاي كيفاش يغطي الشمس في الغربال؟ الغربال اللي جاي مدور وفيه تقابي وشمس كبيرة. أميغو لجيزي قدم لكم هذا البرنامج.